السلام عليكم، رمضان كريم. من سنة لليوم ما شفنا هيك نوع من الفيديوهات. اليوم نحن بطرابلس بالمينا عم نشوف فان عم بيعمل بيتزا وانواع صوص كبيرة وتشكيله واسعة، ان شاء الله نقدر نفرجيكم اياها كلها. فرجيهم، نحن اليوم بالمينا على الشراع. معلم، هلا مثل ما قلت لنا عندك صاج وبيتزا، بتبلش لنا بالبيتزا، خلينا نشوف بعدين بنبلش بالصاج. شوف ما شاء الله. يا اخواتي ما شاء الله شكلها بيحكي عنها. شو اسمها هيدي؟ هيدي بيتزا هوت دوغ. بيتزا ذهب ما شاء الله. بتبلش لنا بالصاج. لين شو بدك تحط بالشوكولا؟ هلا بنحط لك موز وبندق. معلم شو بدك تحط بالكفتة؟ معلم بنحط لك بندورة ومايونيز. هلا بدنا ندوق الكفتة. في شو هيدا؟ هذه صوص باربيكيو. فينا ناكلها معك؟ ذهب. لسه باقي التحلية، بس بدي اقول شغلة، يعني هيك فان عم نشوفه عنده هالتشكيلة وهالتنويعة، وقصة عنده لبنة وتشكيلة كبيرة من جبنة وغير الجبنة والزعتر والقريشة والتركية، تشكيلة كتير كبيرة. يعني عن جد لازم تجربوه، وشي مميز على الاخر. هيدي التحلية ما هيك؟ هي بقلبها موز وبندق وشوكولا. ذهب. فوق انه طيب وفوق هالتشكيله الواسعة عم نشوف اسعار مدروسة. خلينا نشوف الاسعار ونشوف شو عنده اكلات. معلم كل شيء موجود، فاهيتا، بابايا، chicken ساب، hot dog، حبش، بابيروني، سلامي، hot dog، شو بتحب موجود، موجود 45 50 اكله.